السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن في بعض الأسئلة جاتنا عن هل مريض القلب أو مريض الكبد أو مريض الكلى أو مريض الرئة، هل بالنسبة للقاح كورونا الصيني سواء سينوفارم أو سينوفيك، هل آمن بالنسبة لهم إن هم ياخدوا اللقاح ولا لأ؟ وايضا مرضى الحساسيه، هل امن بالنسبه لهم ان هم ياخدوا اللقاح ولا لا؟ طيب، هنتكلم عن الموضوع ده باستفاضه النهارده. اولا بالنسبه لموضوع مرضى القلب، سواء كان عندك مثلا ارتفاع في ضغط الدم، او عندك فشل في عضله القلب، او عندك ضيق في الشرايين التاجيه، مسموح ليك انك انت تاخد اللقاح الصيني. امن، مفيش منه مشاكل، سواء سينوفارم او سينوفاك، مفيش اي مشكله. الناس بردك اللي عندها ارتفاع في السكر في الدم، آمن بالنسبة لهم اللقاح. الناس اللي هي عندها فشل كلوي أو حصوات على الكلى، آمن بالنسبة ليهم اللقاح. الناس اللي هي عندها مشاكل في الرئة، أو عندها تليف في الرئة، أو عندها مشاكل مزمنة في الشعب الهوائية وضيق في الشعب الهوائية، آمن بالنسبة لهم اللقاح، مفيش أي مشكلة. بردك الناس اللي عندها فشل كلوي، آمن بالنسبة لهم اللقاح، مفيش أي مشاكل. طيب، كده نحب نوضح ليه هو آمن بالنسبة لهم. أولا، الناس دي احنا بنخاف عليها، لأن لو جالهم كورونا، الفيروس نفسه هيعمل عندهم مضاعفات خطيرة. فاحنا بننصحهم ان هم ياخدوا اللقاح الصيني، سواء سينوفارم او سينوفاك، مفيش اي مشاكل، ما نخافش من اللقاح. ونوضح كمان ان اللقاح نفسه طريقة تصنيعه من النوع القديم الكلاسيكي، اللي هو بناخد اللقاح نموته ونحقنه في جسم الانسان السليم. بتتكون ليه اجسام مضادة. الاجسام المضادة دي بتحمي هذا الشخص ضد الفيروس كورونا الحقيقي، وبالتالي مفيش اي مشاكل. واحنا جربنا اللقاحات، طريقة التصنيع دهيت في فيروس بيه الكبدي وفي التيتانوس، مفيش منها مشاكل. طيب، بالنسبة لمرضى الحساسية، أولا بالنسبة لمرضى الحساسية نحب نوضح الآتي. الناس اللي عندها حساسية صدر، أو عندها حساسية جلد، أو عندها حساسية جيوب أنفية، مسموح ليهم إن هم ياخدوا التطعيم، مفيش أي مشكلة، ما نقلقش. حتى لو بياخدوا مثلا كورتيزون، أو بياخدوا بخاخات للشعب الهوائية، سواء موسعة للشعب الهوائية أو فيها كورتيزون، مفيش أي مشكلة. والناس اللي بتاخد بخاخات للجيوب الأنفية أيضا، اللقاح الصيني سواء سينوفارم أو سينوفاك آمن بالنسبة لهم، مفيش أي مشكلة. طيب، أما مين الناس اللي عندها حساسية وإحنا بننصح إن هم ما ياخدوش لقاح كورونا؟ الناس اللي عندها حساسية ضد مكونات اللقاح، ودي احنا ما بنقدرش نعرفها قبل ما هم ياخدوا الحقنة الأولى. هم لما بياخدوا الحقنة الأولى بيحصل لهم نوع من أنواع الحساسية الشديدة، فبنعرف إن دول عندهم حساسية ضد مكونات اللقاح، فما بننصحش بإن هم ياخدوا الحقنة التانية. غير كده أنواع الحساسية الأخرى مسموح لهم إن هم ياخدوا. هم دول فقط اللي هم عندهم حساسية من الحقنة الأولى، هم دول اللي بننصح إن هم ما ياخدوش الجرعة التانية. طبعا احب الفت النظر ان اللقاح نفسه امن، مفيش منه مشاكل. احنا في حالات معينة بس اللي هي بنقول فيها فئات مستثناء ما تاخدش اللقاح، اللي هي الاطفال اللي هم اقل من 18 سنة، والسيدات الحامل. والسيدات الحامل كمان على حسب تقدير الموقف. يعني لو سيدة حامل بتشتغل في مركز طبي، لا، بننصح ان هي تاخد اللقاح. او لو هي سيدة حامل وعندها مشكلة في القلب او الصدر، وبالتالي بنبقى خايفين عليها تاخد فيروس كورونا، لان ممكن يعمل لها مضاعفات خطيرة، فبننصح ان هي تاخد اللقاح الصيني، مفيش مشاكل. كذلك بالنسبة للناس اللي هي عندها فيروس كورونا في الوقت الحالي، بنقول دول مفيش داعي ان هم ياخدوا اللقاح في الوقت الحالي. لازم يمر اسبوعين على الاقل ويشفوا تماما، وبعد كده هو نبتدي نديهم اللقاح. او الناس اللي هي عندها درجة حرارة اعلى من 38 ونص لاي سبب، عنده مثلا
احتقان في الزور، عنده التهاب رئوي، عنده التهابات في المسالك البولية. كل الناس دي اساسا احنا بننصح ان هي اساسا تنتظر لغاية لما تشفى تماما من المرض بتاعها، وبعد كده تاخد اللقاح اللي مفيش اي مشاكل بالنسبة لهم. نحب نلفت النظر ان جميع المرضى اللي هم عندهم نقص في المناعة، زي مثلا الناس اللي هي عندها HIV، او الناس اللي هي بتاخد كورتيزون لاي سبب زي حالات الذئبة الحمراء او حالات الروماتويد، او الناس اللي بتاخد كورتيزون عشان حساسية الصدر، كل دول بيبقى عندهم نقص في المناعة بتاعتهم. كذلك الناس اللي عندها نقل اعضاء، او الناس اللي عندها مثلا اورام، او بتاخد ادوية ضد الاورام، كل الناس دي احنا بننصح ان هم ياخدوا لقاح كورونا الصيني، سواء سينوفارم او سينوفاك. ليه؟ لان دول احنا بنخاف عليهم، المناعة بتاعتهم بتبقى ضعيفة، واحنا بننصح الناس ديت ان هي تاخد اللقاح. لكن في نفس الوقت برضك بنحذرهم من ان اللقاح غير كافي لحمايتهم حماية كاملة. لازم الاعتماد على ان هم يلبسوا الكمامات، لازم يغسلوا ايديهم بصفة مستمرة، لازم ان هم ما يطلعوش او يخرجوا في اماكن مزدحمة، ويحافظوا على التباعد الاجتماعي. لان طبعا دول الناس دي لما بنديهم حتى اللقاح، الاجسام المضادة اللي بيطلعها جسمهم لحمايتهم بتبقى غير كافية ان هي تحميهم حماية كاملة. وبالتالي فاحنا بننصح هؤلاء الناس اللي عندهم مشاكل في المناعة بتاعتهم، ان هم بالاضافة ان هم ياخدوا اللقاح، ان هم كمان يحافظوا على الاجراءات الاحترازية الاخرى، منعا من ان هم يصابوا بفيروس كورونا. طبعا زي ما قلنا ان فيروس كورونا ده اللقاح الصيني بيعتبر الى حد كبير امن. ايضا في ناس سألت هل هو فعال بالنسبة للمتحورات الجديدة، زي مثلا الفا وبيتا وجاما ودلتا بلس ولامدا وابسلون. هل فعلا هذا اللقاح يعتبر فعال ضد هذه المتحورات؟ طبعا نسبة الفاعلية بتختلف، ولكن إلى حد ما هو لغاية دلوقتي يعتبر فعال، لكن بنسب متفاوتة. واحنا في انتظار الأبحاث اللي تؤكد لينا فعلا هذه النسب. النقطة التانية اللي أحب ألفت النظر ليها إن احنا بنشجع كل الناس على إن هي تاخد اللقاح الصيني، سواء سينوفارم أو سينوفاك. هو يعتبر إلى حد ما آمن بدرجة عالية، وفي نفس الوقت يعني مفيش منه مشاكل. أيضا بالنسبة للناس اللي عندها أمراض خطيرة، احنا اساسا زي ما قلنا اللي عنده القلب او عنده مشاكل في الرئة او عنده مشاكل في الكلى ما يخافش منه وياخده، لان ده حماية ليه. لان لو جاله فيروس كورونا ممكن يؤدي الى مضاعفات خطيرة او الوفاة بعد الشر. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.